السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله نقترح عليكم من ألذ واحسن الكيكات على قلبي اللي تنحماق عليهم في اللقيته. تيجيو بنان بزاف، خصوصا للناس اللي ما تيبغيوش هكا الكيك اللي تيكونوا ناشفين. فهاد الكيكه غادي تحماقوا عليها، غير جربوها على ضمانتي. اول حاجه غادي نبدا بها هي الكريمه اللي احتاجيت فيها نص لتر ديال الحليب، 3 المعالق ديال كريم باتيسير، 3 المعالق ديال السكر، وكيس ديال سكر الفاني. تقدروا ديروا حتى الفاني سائل الا كان. غنخلط هنا كلشي على البارد، عاد غادي نديرهم يطيبوا. غادي نطيب هنا ديك الكريمه على عافيه اللي تتكون متوسطه، مع التحريك المستمر. هنا ما تغفلوش عليها، بقاو تحركوا حتى تعقدوا تطلع بهذا الشكل هذا. هنا راه دغيا تتحرك، الا ما حركتوهاش او لا غفلتوا عليها راه تتكتل وتدير واحد الحبيبات ما تجيش زوينه. وفاش كتعقد صافي هنا تنزيد عليها 100 غرام ديال الشوكولاط الابيض. فهنا راه ما تصورش ليا هو معلقه كبيره ديال الزبده. المهم هما اخر حاجه تنزيدهم. صافي تنطفي على البوطه وتنخلط مزيان، وعاد تنديرو هكا فواحد الزلافه باش هكا دغيا تيبرد. هنا فاش تجيو تغطيو بالسلوفان، داك السلوفان خاصو يكون اولا البلاستيكه منه الوجه ديال الكريمه باش هكا ما تديرش لينا ديك القشره وتجي زوينه. هنا غنديرها في الثلاجه غير على ما صايب الكيكه. بالنسبه للكيكه غادي نحتاج فيها هنا حبه واحده ديال البيض، كاس واحد ديال سكر سنيده. بالنسبه للحجم ديال البيضه فراه كان الحجم كبير، غنزيد عليه كيف قلت لكم كاس ديال السنيده وكيس ديال سكر الفاني. وغادي نطلع ديك البيضه مع السنيده ومع داك الفاني مزيان مزيان. المهم حتى يتبدل اللون وتتولي داك القوام ديالو تيعقد وتيولي هكا ابيض على شكل كريمي. موراها وانا باقا تنخلط غادي نزيد نص كاس ديال الزيت. كيف تشوفوا هنا العبارات كلهم غادي ناخذهم بالكاس ديال العنبه. زدتو هكا بالتدريج على شكل خويط وانا تنخلط باش في نفس الوقت داك القوام ديال البيض ميهبطش. واحد رشيشه ديال الملحه وكاس ديال الخيزو اللي محكوك، حكيتو انا هكا شويه غليظ باش في ديك الكيك يجي باين. وكاس ديال الكركاع حتى هو غير مهرمش ماشي مطحون بزاف. فهاد المكونات هادو ما بين كركاع وخيزو من الاحسن خليوهم هكا مهرمشين باش يجوا باينين في ديك الكيكه وتيجي المذاق ديالهم بارز كتر وكتر. هنا كملت التخلاط والتطراب. هنا كيف شفتوا راه ما وقفتش نهائيا. زدت حساب هكاك معلقه صغيره ديال القرفه. وهنا عاد غادي نزيد الطحين. درت الكاس الاول وغادي نبقى نخلط بالخلاط الكهربائي، ما غاديش نوقف. درت هنا 15 غرام ديال الخميره ديال الحلوه، بقيت تنطرب. كيف شفتوا هاد الكيكه برعايه خلط مزيان. صافي هنا غادي نزيد الكاس الثاني. فهنا زدتو على جوج ديال الدفعات. زدت الدفعه الاولى وخلطتها حتى دخلتها مزيان مزيان. عاد غادي نزيد الكميه الثانيه. المهم حتى ندخل دوك جوج الكيسان بالعبار ديال الكاس ديال العنبه. شوفوا معايا القوام ديال الكيك كيفاش تيجي، راه تيجي بهذا الشكل هذا. وخايبان لكم هكا راه ماشي ثقيل، غير حيتاش فيه خيزو فيه الكركاع، داكشي علاش يولي على هذا الشكل هذا. بالنسبه للبيض، الا كانت البيضه ديالكم ما كبيراش فديروا جوج الحبات يكونوا صغار. هنا بعد ما خديت القالب دهنته هكا بالزبده. ما تنحتاج رشت لا طحين لا حتى شي حاجه. هذا القالب ما تيلصقش، فدرت انا هذا المربع. تقدروا ديروه داير مستطيل، تبقى على حسب رغبتكم. صافي وضربته شويه على سطح العمل حتى خرج دوك الفقاعات وخرج دوك النبيل اللي تيكون وسط داك الكيك. ودخلته هنايا الطيب على 180 درجه، شعلت عليها غير في التحت. راه تتاخذ حتى ل 35 دقيقه في الطياب. هنا فاش حليت عليها تقبتها هكا بواحد الكيردون باش نتاكد بانها راها طايبه مزيان في الداخل. المهم كيف شفتوا راه طلع ناشف. صافي وخرجتها، راه تجي بهذا الشكل هذا مرتفعه طالعه ومحمره، وواحد الريحه خارجه منها ديال داك الكركاع وخيزو. وريحه القرفه تتكون منسمه بزاف، تتجي بنينه. يعني ولو ما ديروش فيها الكريمه تقدموها غير هكا راه تتكون واعره بزاف. هنا قلبتها وهي باقا سخونه باش نوري لكم الخفه ديالها وديك الرطوبيه ديالها. صافي وغادي نقطعها وهي مازال سخونه، ما غاديش نتسنى عليها باش نساليها دغيا. هنا قطعتها هكايا من الجناب واحد الموس اللي يكونوا فيه هكا دوك السنينات باش يجي ساهل في التقطاع. الا ما كانش عندكم اولا ما عرفتوش تقطعوها بهذا الشكل هذا فغير طراسيوها في الجناب وديروا ليها الخيط، راه بكل سهوله تتقطع. صافي غادي نحيد داك الطرف الاولاني غادي نحيدو. شوفوا معايا راه باقي فيها الفار
وشوفوا كيفاش دايره في الداخل، راه تتجي رطبه وخفيفه ما معجنه ما مدقصه ما والو. هنا خرجت ديك الكريمه اللي كنت دايره في الثلاجه من قبل، قربتها مزيان مزيان حتى تتولي على شكل كريمي بهذا الشكل هذا. راه تجي عاقده طالعه وزوينه وما محبه حتى شي حاجه. تقدروا تعتمدوها في الحشوات ديال لي كيك كاملين، يعني ماشي بالضروره غير في هذه الكيكه ديال الخيز والكركاع، راه الطريقه ديالها تجي بنينه بالاضافه ديال داك الشكلاط. وهنا غادي نستعن بهذا الاطار هذا، لحقاش كيف شفتوا الكيكه باقا سخونه وحتى الكريمه كانت هي شويه باقا دافيه باش ما تخرجش ليا في الجناب. اما اذا كان عندكم الوقت فصيبوا كل حاجه بالمهل وخليو كل حاجه تاخذ حقها في البروده باش تجيكم كل حاجه مقاده. وسقيت هنا بالحليب اللي كان بارد من الثلاجه. صافي هنا واخا الكيكه رطبه انا تيعجبني مازال نزيد نسقيها، راه تتجي معلكه وتتعلق اكثر واكثر. درت هنا ديك الكريمه في هذا البوش صافي وسرحتها بهذا الشكل هذا في الوسط ديال داك الكيكه. المهم درت واحد الكميه مهمه، درت تقريبا اكثر من نص اللي خدمت في هذيك الكريمه، وغادي نسرحو حيت اهم شيء هي ديك الطبقه اللي تجي الوسط ما بين الكيك، ما بين الطرف ديال الكيكه الاول والثاني، تنبغيه يكون اكثر من اللي غادي ندير في الوجه. صافي وقلبت الطرف الاخر على الوجه ديال ديك الكريمه وحاولت هكا نقادو حتى شد الفورمه مزيان. وغادي نحيد داك الاطار، وهنا غادي نحيد لي هذوك الحواشي كيف شفتوا راه ما كانوش مقادين مزيان، غير باش هكا نقاد ليها داك الشكل باش يجيني واحد المربع اللي يكون متساوي وكله مقاد. هنا قطعتهم وغادي نعاود نرجع الاطار غير على ما سقيت وعلى ما قديت الوجه باش هكا تجي زوينه وما تتخرجش ليا الكريمه لا من الجناب لا في الوجه لا حتى شي حاجه. المهم الطريقه راه تنسهلها عليا وصافي، تقدروا تخدموها بالطريقه اللي بغيتو. صافي هنايا درت ثاني شويه الكريمه وغادي نحاول نسرحها. صافي داكشي اللي بقى ليا غنحاول نديرو هكا في الوجه ونديرو في الجناب حتى نطلي ديك الكريمه كلها، وراه تتكون رطبه ما تتمحنش هكا فاش نجيو نخدمو بها، راه تجي ساهله ماهله. صافي هنا فاش غادي نكملها، هنا تقدروا ديروا ليها اي تزيين بغيتو. انا هنا خديت غير الكركاع بعد ما حمرته، حيت ليه ديك القشره صافي وهكا هرمشتو غير بيدي، ما احتاجيش انني نديرو في الهاشوار باش هكا يبقاو باينين دوك الطريفات ديالو. غلفت به الكيكه كلها في الجناب في الوجه. تزيين طبعا راه تيبقى على حسب الاختيار، فهنا درت هنا خطوط ديال واحد الصلصه ديال الفاني والكراميل، درت لهم هكا خطوطه في الوجه حتى هما الصراحه راه تيعطيو واحد المنظر اللي هو زوين وفي نفس الوقت تيعطيو حتى المذاق بنين. وتتكون هذه هي الكيكه تجي على هذا الشكل هذا في واحد الشكل اللي راه تيجي زوين بزاف، خصوصا مع داك الكركاع فاش يتحمر راه تيجي المذاق تيحمق. وهنا خليتها غير شويه بردات حتى شدات راسها، وغادي نقطعها. وهي الصراحه الا بغيتوها تجيكم لذيذه اكثر وبنينه اكثر فمن الاحسن بيتوها ليله كامله، راه تجي تتحمق لا في الشكل ولا في المذاق. ولا كنتوا اول مره تزوروا القناه قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشتركوا الا كنتوا جداد وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد، وما تبخلوش عليا من لايكاتكم وتعليقاتكم المحفزه باش دائما نعطيكم الجديد. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده باذن الله. السلام عليكم، خليتكم على خير.